السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير والصحة تاعكم لاباس، وان شاء الله la vidéo نتاع اليوم تلقاكم كامل ان شاء الله تكونوا bien وتكونوا ان شاء الله مهنيين. اول حاجة حبيباتي نقول لكم جمعه مباركة، وسمحوا لي البنات اني طولت عليكم على هذا la vidéo parce que كنت مع خويا كانوا عنده الامتحانات وكنت لازم عليا نلتبيه ونقريه البارح برك وين كملوا الاختبارات. ربي ان شاء الله يوفقهم ويوفق اولادكم. ايا قلت اليوم نوض نصور لكم فيديو اللي نتوما طلبتوها مني وقلتوا لي كيفاه نفتحوا chaîne YouTube، كيفاه عطينا معلومات حول هذا الموضوع. قبل ما نبدا البنات حبيت نقول لكم بلي انا راني جديدة في هذا ال domaine، وبلي يعني ما عنديش بزاف، عندي اشهر قليله مني دخلت عالم اليوتيوب. mais قلت مادام نتوما طلبتوا مني هذه الحاجة شخصيا، ومادام يعني قلتوا لي فيدينا، اكيد انا مانيش راح نبخل عليكم حتى حاجة. مادام طلبتوها مني مانيش راح نرجعها على وجوهكم، وقلت هكا ندير لكم فيديو نشرح لكم فيه يعني اي حاجة واي معلومة سواء صغيرة ولا كبيرة حول هذا الموضوع، لعل وعسى نكون انا مصدر نجاح كاش وحده فيكم. اول حاجة البنات والسؤال اللي toujours يتطرح اللي هو كيفاه نفتحوا chaîne YouTube، وكيفاه يعني اعطينا كيفاه يعني الطريقة كيفاه نفتحوا هاد la chaîne. شتو البنات هذه القضية وهذه القصة حول هذا الموضوع هي راهي مرتبطة غير بالجيميل، هذاك ما كان، واي وحده فيكم تقدر تفتح جيميل، يعني ماهيش حاجة صعيبة، واي وحده يعني تعرف تفتح جيميل في 5 دقائق يعني تلقى روحها حلاته. mais هذا الجيميل البنات راح نمد لكم عليه بعض الشروط. الشرط الاول لازم البنات تحلوه بالرقم الشخصي تاعكم، يعني من بعد راح يبعثوا لكم كود وين ياكدوا بلي هذا الحساب راهو الحساب تاع هذا ال numéro راهو الحساب تاعكم. ثاني حاجة كي تخيروا كود للجيميل لازم يكون كود شوية صعيب، كود يعني spécial، ماشي زعما تروح ديري le nom le prénom تاعك اي واحد يقدر يجبد لكم بعد يبيراطي لك la chaîne تاعك. imaginez نتيا تبني حاجة درجه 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 وبعد يجي واحد يهدمها لك في دقيقة ويبيراطيك ويديها لك كامل. c'est pour ça قلت لكم لازم هذا الكود يكون code spécial، ديري فيه شوي رموز شوي ارقام شوي حروف اسم، وين يصعب على اي واحد انه يبيراطيك. ثالث حاجة اللي هو جيميل لازم يكون جيميل جديد، يعني هذا الجيميل ما كيف فاتحة به حتى حاجة، ما كيف فاتحة به ni فيسبوك ni انستغرام ni Play Store ni والو، تخليوه غير على la chaîne هذه. parce que نقول لكم وعلاه كي تفتحوا به البنات فيسبوك ولا Play Store ولا قادر في اي لحظة يعني تبيراطالك، وقادر في اي لحظة يبعثوا لك site هكا تاع piratage، انت ما تفيقيش باللي site تاع piratage وتدخلي فيه وتروح لك la chaîne تاعك. سما حاولوا toujours تخليو هذاك الجيميل راهو غير على la chaîne اللي راكم حابين تفتحوها. تكتبوا البنات، تجيبوا cahier تكتبوا فيه الاسم تاع الجيميل، تكتبوا فيه ال numéro اللي فتحتوه به والكود تاع الجيميل وتحطوهم à côté، تخبيوهم لا قدر الله يعني هذا الزمان كش ما صرا لكم مشكل la chaîne تاعكم، كش ما par exemple حابين تبدلوا la chaîne من تليفون لتليفون، par exemple نسيتي هذا الكود تلقيه هاكي كاتباتو في cahier ومخبياتو مستحفظه به. دوكا راكم فتحتوا la chaîne، دوكا راكم تخموا انكم ديروا اسم وديروا photo la chaîne تاعكم. بالنسبة للاسم حبيباتي لازم يكون اسم بسيط، تجنبوا هذوك الاسماء ولا هذوك الحروف اللي يكونوا مصغرفين، سواء تكون بالفرنسي ولا ب l'anglais ولا بالعربية ماهيش راح تهم الاسم اللي راكي حباتو نتيا. mais الحروف لازم يكونوا حروف بسيطة يعني من الاحسن، parce que اي واحد يعني كي rechercher على la chaîne تاعك يلقاها بكل سهولة. mais اذا نتيا استعملتي هذوك الحروف اللي فيهم الزخرفه راح يصعب انه يلقى لك la chaîne تاعك. خيري فوتو، اي فوتو انت راكي حابتها. وبالنسبة للفوتو وللاسم رايح يعني تقدري تبدليهم في اي وقت. par exemple سميتي اسم بعد ما عجبكش في اي وقت تقدري تبدليه وديري يعني اي اسم راكي باغياتو. دوكا حبيباتي فتحتوا la chaîne YouTube وراكم تخموا انكم تحطوا اول فيديو عندكم في la chaîne، وراح تشاركوه مع الاصدقاء الزملاء الناس اللي يحبوكم والناس اللي دعموكم ويشجعوكم. دوكا البنات كي تجيو كل واحد واش المحتوى تاعها، روتينات طبخ اي حاجة، كي تجيو تصوروا البنات par exemple نحكيو على الروتينات ولا اي حاجة، لازم تصوروا في la vidéo في اليوتيوب لازم يكون التليفون بشكل عرضي باه تجيكم la vidéo على الشاشة كامل تاع اليوتيوب. ما تصوروش التليفون بالشكل الطولي parce que راح كي تحطوا la vidéo هذيك في اليوتيوب راح يكون بالشكل بالطول وتجيكم منه في الجوانب كحل وتجي حاجة عيانه. سما لازم البنات لازم التليفون يكون بشكل عرضي، هذه اول حاجة. انتي صورتي روتين. ويعني جاك هذاك la vidéo جاك طويل، ولا جاك par exemple كاينين مشاهد ماكش حابة توريهم، ولا كاينين مشاهد par exemple ما عندهم حتى اهميه، حابة تسرعي في بعض المقاطع، حابة تحطي عليه par exemple موسيقى من مكتبه اليوتيوب، حابة تزيدي في الاضاءه، حابة تكتبي ال compte الانستغرام تاعك ولا الفيسبوك تاعك، ولا اي معلومة نسيتي انك تقوليها في la vidéo تكتبيها على الشاشه. هذو كامل حبيباتي ديروهم من تطبيق المونتاج. كيفاه تطبيق المونتاج؟ كاينين بزاف، كاين par exemple KineMaster، كاين ماما واحد يقولوا له VPN، كاين InShot، كاينين بزاف تطبيقات للمونتاج. هذا التطبيق البنات كاين par exemple KineMaster، هو سهل ماهل في الخدمة، mais المشكل اللي فيه واللي ما يعجبش انه فيه العلامة المائيه، يعني الرمز تاع ال KineMaster جاي هكا، جاي يعني كي تحطي فيديو تمونطي وتحطيه في la chaîne تاعك راح يجيك هذيك العلامة تاع ال KineMaster في la vidéo، وشوية تشوه لك la vidéo تاعك. الاغلبية انهم يستعملوا تطبيق InShot. تطبيق InShot فيه ميزات بزاف ملاح، وفيه يعني حوايج بزاف ملاح، وزيد العلامة المائية تاعو تقدري تنحيها عادي. فيه البنات وين تقدري تنقصي la vidéo، تقدري تزيدي له، تقدري par exemple تزيدي في الصوت، تنقصي في الصوت، ديري الصوت لكن ما كنتيش هادره، يعني ما كنتيش تهضري directement في la vidéo. تقدري ديري كما قلت لكم موسيقى، تكتبوا حوايج على الشاشه. المهم فيه بزاف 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 عفوا ميزات. déjà راكم مونطيتو هاد la vidéo، déjà راكم يعني سكمتو ستفتو درتو الصوت، راكم تخمو به تحطوه في la chaîne. اول حاجة تنزلي هذاك la vidéo، تنزليه للغالوري، ومن بعد تروحي للتطبيق تاع اليوتيوب، تدخلي la chaîne تاعك، تلقاي علامة زائد وعليها دائرة، تكليكي عليها، تخرج لك بعض الاختيارات، ومن بين هذوك الاختيارات مكتوبة mettre en ligne une vidéo، تروحي تكليكي عليها ويخرجوا لك كامل les vidéos اللي راهم عندك في الغالوري. تخيلتي la vidéo بعد ما طلعتيها من تطبيق InShot لل galerie اللي درتي لها déjà المونتاج وكملتيها، تكليكي عليها وتخليها تطلع بشوية بشوية في la chaîne. déjà لهنا راكم طلعتوا la vidéo la chaîne تاعكم. دوكا لازم لك صوره مصغرة، parce que بعد ما تطلع لكم la chaîne في اليوتيوب لازم ديروا لها العنوان، لازم ديروا لها صوره مصغرة، لازم ديروا لها الوصف، العلامات، هذو كامل. بالنسبة للعلامة المصغرة حبيباتي، هو تجيبي يعني فوطوات الملاح اللي راهم في هذيك la vidéo. تروحي لثاني تطبيق InShot، ثاني كاينه وين تستفي العلامة المصغرة، وين تلزقي par exemple 5 فوطوات ولا 4 تكون في فوطو واحدة، تكتبي عليها، تبدلي par exemple هكا الحوايج، فيها حوايج كيما تحبي تديري الصورة المصغرة ديريها، وتطلعيها ثاني في التليفون، وتروحي ثاني تنزليها بعد ما يطلع لك la vidéo في اليوتيوب، تروحي ديري الصورة المصغرة وتكتبي العنوان. دوكا حبيباتي نجيو للحاجة الثالثة اللي هي شروط اليوتيوب. اليوتيوب يقول لك باللي عندي 4 شروط لازم تحققيهم لي خلال 12 شهر. اول شرط الباتين، هذه الحاجة سهلة مهله، في دقيقة ديروها كشو توافقوا على بعض البنود وحوايج هكا. الحاجة ال deuxième اللي هو لازم تحققي له، ولا لازم يكون عندك 1000 مشترك حقيقي. كيفاه مشترك حقيقي؟ يعني المشترك اللي يكون اوفياء للقناة، مشتركين اللي يكونوا يتفرجوا les vidéos تاعك. يعني ما تروحيش تحطي par exemple la chaîne تاعك تحطيها في groupe فيسبوك ولا انستغرام ولا مواقع التواصل الاجتماعي وتقول لهم ديروا لي abonner. هما صح راح يديروا لك abonner، mais ماهمش راح يشوفوا les vidéos تاعك. d'accord. سما اليوتيوب عنده شهرين هكاك في العام، normalement juin و ديسمبر، يروح يشوف la chaîne تاعك est-ce que ال1000 مشترك هذه راهي حقيقية ولا لا، est-ce que هذو المشتركين راهم اوفياء القناة ويشوفوا les vidéos تاعك ولا لا. اي حساب ماهوش يعني ماهوش يشوف les vidéos تاعك راح ينحيه لك، وبالتالي راح تنقص لك 1000 مشترك. c'est pour ça قلت لكم لازم المشتركين يكونوا حقيقيين، يعني تحطي les vidéos فيديو مور فيديو، ومن بعد اللي تعجبو la chaîne واللي يعني تعجبو شخصيتك وتعجبو يعني القناة تاعك راح يشترك. ثالث حاجة اللي هو 4000 ساعة مشاهده لازم تحقيها. ورابع حاجة لازم تكون قناتك خالية من الإنذارات. كيف خالية من الإنذارات؟ كاين بعض الحوايج اللي هو. اليوتيوب راح يبعث لك انذار عليهم. كما قلت لكم في بداية la vidéo، اذا كنتوا راح ديروا موسيقى على la vidéo تاعكم، لازم الموسيقى هذيك تكون من مكتبه اليوتيوب، يعني ما تروحيش تجيبي موسيقى عليها حقوق طبع النشر، وبالتالي اليوتيوب راح يبعث لك انذار. par exemple يكون فيديو ماهوش حصري، يعني فيديو ماهوش نتاعك، تروحي تسرقيه من بلاصة وتحطي فيه la chaîne تاعك. par exemple البنات، par exemple تكوني مخالفة لارشادات المنتدى، اللي هو تحطي فيديو فيه وسائل العنف، فيه الضرب، فيه الشتم، فيه السب، هادو كامل ثاني راح يبعث لك عليهم انذار. لازم la chaîne تاعك تكون خالية من انذارات. وهادو الشروط البنات كما قلت لكم لازم تحققوهم خلال اخر 12 شهر. يعني نتيا par exemple بديتي la chaîne تاعك في نوفمبر 2022، لازم هادو الشروط تحقيهم: 1000 مشترك و4000 ساعة مشاهدة وتكون خالية من الإنذارات خلال آخر 12 شهر، يعني من نوفمبر 2022 حتى نوفمبر 2023. يشوفك اليوتيوب est-ce que في هذه المدة راكي حققتي له الشروط ولا لا. لا ما حققتيش الشروط في هذا العام، يولي يحذف لك الساعات اللي حققتيهم نتيا في نوفمبر، يعود يحسب لك من ديسمبر حتى ديسمبر 2023. ما حققتيش الشروط، يزيد يحذف لك الساعات اللي حققتيهم في ديسمبر 2022، يولي يحسب لك من جانفي 2022 حتى جانفي 2023. يعني انت اذا كان حققتي الشروط هادو اللهم بارك، ما حققتيش الشروط خلال اخر 12 شهر، هو ماهوش راح يحذف لك la chaîne تاعك، وماهوش راح يسكرها، وماهوش راح يدير لك حتى حاجة، ما يبقى يحذف لك في الساعات من الشهر اللي بديتي فيه، لازم تحقي له في اخر الشهر هذاك. ان شاء الله تكونوا فهمتوني في هذه النقطة. دوكا نجيو حبيباتي للسؤال الاخير اللي هو وشنو هما المعدات اللي نسحقوهم باه نفتحوا chaîne يوتيوب. ماكم راح تحتاجوا والو حبيباتي. اول حاجة المحتوى، ثاني حاجة التليفون، وماشي شرط زعما يكون تليفون waouh qualité waouh كامل، راه عندنا تليفون عيانين وال qualité تاعهم عيانه. ابداو بالشي اللي قدرتوا عليه والشي اللي عندكم. ثالث حاجة البنات تحتاجوا ال ring light اذا عاد عندكم الصوارد، طبعا اذا عاد ما عندكمش تقدروا تستعملوا الاضاءة تاع الدار وين تكون bien، ولا الاضاءة تاع الشمس. صح في الصيف تكون الدار ضاويه والشمس، mais في الشتاء راكم تعرفوا البنات يعني toujours الحالة مظلمة، ثم لازم لكم الاضاءة تاع الدار وين تكون مليحة، ولا ال ring light ثاني مليح. même ال ring light البنات اذا ما سحقيتوش par exemple من ناحية الضوء تقدروا تستعملوه كحامل، parce que كي تعودوا تصوروا ولا تكوني par exemple وحدانية في الدار، ولا même عندك هكا اللي يحكم لك بزاف عليهم، كل مرة تقول روح احكموا لي احكمي لي التليفون وانا نصور بزاف، يعني ال ring light راح ينقص عليك نص التعب وين تحطي التليفون تلزقيه وراكي تخدمي في شغلك. هذا مكان البنات. هذه هي، parce que البنات الخوارزميات تاع اليوتيوب صعيبة بزاف بزاف، يعني كي يشوف par exemple فيديو مظلم ولا فيديو ال qualité تاعو عيانه، شغل يخبيه ما يعرضوش للناس، فهمتوني، ما يقترحوش للناس. واليوتيوب البنات ثاني صعيب باش يقترح la vidéo، كيما راكم تشوفوا في la chaîne تاعي انا كاينين فيديوهات صح هكا فيهم 2 K 1 K، فيهم كاين حتى اللي يلحق par exemple 96 K ما شاء الله، mais كي شغل كاين فيديو يقترحهم وكاين فيديو لا لا، كيما كاين فيديو فيهم 1 K و 2 K و 3 K، كاين فيديوهات راهم ناقصين ثاني في نسبه المشاهدة، parce que اليوتيوب ما يعرضوش على الناس، ما يقترحوش للناس. خوارزميات اليوتيوب بزاف صعيبة، بزاف بزاف صعيبة، يعني ماشي غير شوية ومن راح يصعب. هذه هي البنات، لنا لحقنا نهاية la vidéo. ان شاء الله هذا la vidéo يفيدكم، وان شاء الله يعجبكم، وان شاء الله نكون عطيتكم المعلومات اللي نتوما سقسيتوني ليهم واللي نتوما راكم محتاجينهم. اذا عجبتكم البنات ديروا لي j'aime، كما انا حبيباتي ما بخلتكمش بالمعلومات اللي عندي، نتوما ثاني ما تبخلونيش البنات ب les j'aime. اذا لقيت les j'aime بزاف ندير لكم ان شاء الله جزء ال deuxième، malgré هادو المعلومات يعني اللي عندي، يعني ماشي زعما راني فاهمه بزاف في هذا ال domaine ولا عندي معلومات كافيه، mais هكا نمد لكم الحاجة اللي نعرفها انا. هذه هي حبيباتي، ما عليا نقول لكم تبقاو على خير، نتمنى لكم ان شاء الله كل التوفيق، خليكم حبيباتي في امان الله، سلام.